لا. مرحبا، كيفكم؟ اليوم أنا قررنا نلون المسبح أحمر، فهلا زي ما انتم شايفين خيرونا بالألوان الأخضر والأحمر والأزرق، لكن أنا وروان اخترنا اللون الأحمر. هلا حتلونوه معنا وحنلعب بالمسبح. يلا البنتين نطي او اول شيء عبي بعدين. انا ما انا اخر شغله. هلا انت امسكيه عبيه من هناك عشان الهواء حيدزه، وانا حعبيه من هون. ففي هاي زي ما بعرف شو اسمها بتطلع مي، هاي الدائرة، فحنحطها هناك تطلع كل مكان. هاي اللون معي، هذا راح احطه. من وين ابدا؟ انا حفتح تحت المي عشان لما افتحه يروح ينزل تحت. okay انا حبلش من هون صح؟ اقول لك حرقت ما شاء الله لونت ايدي هلا. ليش جبت حفايتي؟ لسه ما سويت اشي، عم بطلع لحالها. 1 2 3. okay من فوق. لا وين؟ لسه عم بطلع. وين؟ كل هذا من واحد. احنا جبنا كثير فكرنا واحد، لسه عم بطلع. لين لا تكبيه، افتحي تحت المي. وين؟ واه خلاص ما نحتاج كل هالعلب. ليه احنا جبنا كل هذا؟ ماما انا قلت لك واحد. شكله شكله محلاه جوا المي. So cute. انا شوفهم انا cool اكثر منك. انت حطيتي دي علبتين تعبى المصبح. okay لا طب اعطونا علبة ثانية، يلا نكمل. إيه انا بحاول ابعد عنها. ما حيزبط. هالمرة كمان مرة نفس المكان ولا كيف هالمرة؟ هذا كله من لونين؟ no ياي. يلا و أنا حاسة حالي هيك المكان بخوف. اوه انا خايفة، انا خايفة. ياي حبيت هاي بالنص. لو عبيناه كله حيصير احمر احمر. تعي نحطه كله. oh my God حبيت. ريان انا عم بحاول اهرب. ويت لا هربي هربي. روان راح تجينا روان. خدي روان. okay guys هلا هاي يمكن رابع علبة او خامس علبة. جد هلا لو كان كله احمر هيك على الاخر. شوفوا ما عم يدخل جوا. الله يسامحك والله ما احكي معك مش كل يوم هيك. ليه؟ بابا من ايدي، بابا من ايدي. لا ومعي حفاي كمان. هلا بدي انا اجرب اخضر، اكيد يمكن ما يصير شيء الاحمر حيخبي لونه، رح اجربه هناك بس. وانا كمان. اذا حطينا كثير اخضر كثير احمر بصير اسود. يلا 1. استني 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 اروح معك، يكون اسود. استني استني. 1. wait شوفي انا وين بلشت. 1 no no 2 يلا 1. يلا 1 2 3. زي الاسود. oh my God هذا اسود. شوفي لو عبيناه اخضر. نفسي هسه تجيبوا لنا سطل ونحط كل هدول ونكبوهم هيك من فوق. لا الله من فوق من غرفة خالد. ياي ماما جيبي لنا سطل. ما رح يرجع لونه ما حيصير شيء فرق. ماما جيبوا لنا سطل please. حنحط كل العلب استعملناهم قدامكم الفاضية. يلا ريان بديهم انتي؟ لا هون جيبيهم. هي بقى نفتح لها هاي دول. دول دول. wow بدي اكب التاني برا انا. قولوا لنا انتوا عمركم شفتوا مسبح احمر؟ يعني هيك ما بنشوفه يعني. والله انا اول مرة اشوف. هو ما في، رح احط هون عشان ما في. اخلط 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 الشوكولاتة. كني بتاعت الشوكولاتة هذاك الفيلم. مش عليه؟ هم اصلا مفتوحين ريان. ايوه. تمك ريان، لا عم تسوي هيك. شو؟ رجع ايدك. يلا. ما في مكان. لسه مليان والله. تسلاي. لا ما فيني. So cute. على فكرة حلون جسمي. ريان وجهك لون. ما حيروح منه شيء. غسليه هيك بالمي. جربي اذا فوي جوا المي. مو هيك. هاي عم بيروح. هلا دائما تحدي اللي هو نرمي ال coins او المصاري بالمي، وبدنا نشوف مين راح يلمهم او حيلم اكثر. انا حاسه صعب كثير وما حنلمهم. ايوه لان المي كثير برد. طبعا ما حطينا، شوفوا قديش باقي الالوان مليان لسه، فما حنحطهم كلهم لانه over هيك صاروا يعني. Yeah so هلا ميرا حتجيب coins وحنجيب نظاراتنا هيهم، ولازم ميرا ترمي coins واحنا نجمع ونشوف مين بيجمع اكثر. رح اشوف لكم ال look تحت اذا فيني اشوف او لا، وبعدين حنعمل سباق مين يسبح من هون لهناك لكن تحت المي. فيلم بخوف. امي خوفتيني كيف؟ لا كثير بخوف. بدكم اياه امي؟ بشوف. ادعي لي ماما. بخوف بخوف كثير يما، مش زي فوق بخوف. ايش عملتوا يا مجانين؟ بين اسبح احمر. شو ليه طيب شو استفدتوا؟ والله حلوة، بس اقسم بالله لما برا غير لما تغوصوا كانكم بغرفة فيلم رعب. فيلم رعب والله. انا خايفة انزل تحت المسبح. هلا انا رح ارمي درهمين، okay؟ واحد جهة واحدة. بس جهة. انا بروح الجهة الثانية. اللي بيقدر يطوله كل واحد بجهة. ايوه اللي بيقدر يطوله فايز. تعال لازم نرجع ورا ورا. ارجعوا يلا لا لازم نلف وشنا، هي ترميهم رح نضرب عليهم. هم بس درهمين. ايوه واحد لا نضرب. يلا يلا ننزل. اكيد هاتي. خذوا هلا الثانية. okay يلا نعمل سباق خاصة بدك او يرموا كثير coins. هلا ارمي كثير coins. ارمي كثير ونجمع اكثر. يلا شوف نظاراتي. يلا ريان بدور. شوف نظاراتي ما بيصير. شوف نظاراتي. صافي هي خلص. شكله نظاراتي. روان بتطلع النفس بتدعس. شكله نظاراتي بسهم. روان بتدعس. so هلا حنعد فلوسنا قدامكم ونشوف كم جمعت. انا نظارتي وقعت فاكيد هي حتفوز. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 12 درهم. كمان مرة يلا. هلا سباق، شو رايكم؟ اه والله. اخذتيه من هنا. هلا هلا ما okay يعني انت. يلا هلا سباق سباق سباق. شعور تحت زي اول ما تنزلوا بيكون زي كله دم هيك، بحس بخوف كثير. انا لما نزلت حسيت حالي محجوره بغرفه قتال، كانه مجرم جاي يقتلك والله يعني، ودم كل مكان. طيب بدنا نروح سباق، يلا سباق تعي. طفي الضوء ميرا عشان ما نشوف شو رح. هاي بدك توضحيها. هذا بلا عشان نشوف مين حيوصل اول، مين حيخبط بالحيط اول. اي okay رايح جاي بالحكم، مو رايح. لازم مو لازم تحت المي، راح يجي. وابعدوا عن بعض. انا بضل تحت المي اصلا اسهل تحت المي. طيب ابعدي على الاخر يعني. okay wait wait استنى عدي عدي عدي، واحد اثنين ثلاثة. يلا واحد اثنين ثلاثة. بس انتي ريان المرة الأولى جد؟ ما مسكتي الحيط. طب عادي نعمل هالمرة بس تحت المي بس. لا مو قادرين، شو اسمه؟ هاي بقدر. طيب يلا هلا احنا مسابقة تحت المي بس. زي مرة بس حيطلع لنا فوق. ايوه يلا. يلا واحد اثنين. وين وين؟ واحد اثنين ثلاثة. بس قبل ما ننهي روحوا احضروا كليب تاع ميرا، نزل مع ايلا كثير كثير بجنن، حيكون الفيديو تحت بصندوق الوصف، وقناة ميرا كمان. بس انتم ما تسووا هيك اذا عندكم مسبح، لانه احنا اصلا عملنا هيك رح نغير المي، فقررنا نخرب المي شوي بعدين نغير المي، نغيرها، عشان هيك احنا اصلا عملنا هذا الفيديو. يا اذا عم تلاحظوا عم بتغير لون، عم يصير برتقالي يمكن. ايوه. وطبعا زي ما شفتوا هاد كان مسبح الاحمر لليوم. هاد كان فيديو اليوم، اذا حبيتوا تنسوا like، subscribe، comment، share، اشارات، و bye.